السلام عليكم خوتي خواتاتي الدراري الدريات. معكم عبد الاله من قناه عبد الاله بان. تحياتي لكم واحتراماتي، دائما راكم في القلب وغتبقاو في القلب. شكرا لكم على الدعم والمسانده ديالكم، بلي لايك بلي كومونتير المحفزه اللي خلاتني فرحان بزاف. دائما تنقرا لي كومونتير ديالكم، دائما يعني تنجاوب على قدر المستطاع. المهم تحياتي لكم. جيت معكم ان شاء الله باش نديرو فيديو جديد كما العاده، كما ولفنا دائما كل اسبوع فيديو جديد، كل سيمانه موضوع جديد. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وبقاو معايا باش تعرفوا الموضوع اللي بديت ان شاء الله كي داير، ونتمنى يعجبكم مرة أخرى. تحياتي لكم واحتراماتي وشكرا لكم بزاف. المهم خوتي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم جيت نكمل معكم الفيديو لا دوزيام بارتي ديال فيلمورا. البارتي الاولى هضرنا كيفاش دير تمونطي شي فيديو عندك، يعني تقطعو تحط له شي موسيقى، تحط له شي صوت. المهم دابا هاد البارتي الثانيه ان شاء الله بحول الله غادي نزيدو نكملوا على البارتي الاولى اللي هي هاد البارتي هادي. البارتي الثانيه غادي نهضروا فيها كيفاش دير تصويره، كيفاش تكتب شي تكست. المهم غادي نديروا فيها يعني نكملوا على البارتي الاولى اللي شفنا السيمانه اللي فاتت. المهم نكملوا على البارتي ديالنا الثانيه، وان شاء الله يعجبكم الشرح ديالي. وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، بلي كومونتير ديالكم، بلي زابوني ديالكم، وكذلك بلي بارطاج ديالكم اللي كيعاونوني بزاف. شكرا لكم، ودائما غتبقاو في القلب. المهم تبقاو مع الفيديو ديالي ان شاء الله بحول الله، واتمنى يعجبكم. غادي نهضروا دابا على التكست. دابا هذا هو التكست اللي عندنا هنايا واحد لابليكاسيون، واحد البلاصه مكتوب بها فيها التكست. كيفاش كنديروا نخدموا التكست على الفيديو ديالنا؟ مثلا نختاروا شي نوع ديال الكتابه ديال شي تكست. نختاروا هذه هي اللي سهله، كنختاروا هذه ياك، كتولي عندنا هنايا. كنجيو للتكست، هي عندنا هنايا في البلاصه ها واحد فين كاين الفيديو. الا بغيتي تزيد شي فيديو تحت فيديو، ها البلاصه ديال التكست، ها البلاصه ديال الصوت الاول، ها البلاصه ديال الصوت الثاني. المهم كنجيو للتكست. هذا هو التكست ديالنا. الا بغيتي تكتب شي حاجه، مثلا بغيتي تكتب اي حاجه بغيتيها تكتب، تنسحو هذه ياك، تنعاودو نمسحو هذه، وكنجيو نكتبو اي حاجه. مثلا نكتبو السميه ديال لاشين ديالي، عبد الاله بن. فوالا حنا دابا كتبناها. شنو كنديرو؟ نقادوها فين بغينا تجي. ها هي جاتنا في الوسط، هي عندنا في الوسط. المهم كنزيدو نديرو عليها بزاف ديال الحوايج، حتى نزيدو عليها شي اضافات واحد اخرين. الا بغيتي تزيد عليها شي حوايج واحد اخرين، كدير هاد موديفيكاسيون افونسي. كنبركو عليها. مثلا نجيبوها لتحت لهنا، وكنسوبريميو هذه اصلا صافي ما بقاتش عندنا بها شي غرض. كنديروا لها سوبريمي. كنجيو للسميه اللي بغينا اللي كتبنا، كنجيو كنصغروا الكتابه ديال الحجم ديال الكتابه ديالنا. ها هي صغرناها من هنا، يعني فين بغينا هادشي. بالنسبه هاد الكتابه اللي درنا بغيناها تبدا لنا في الفيديو، في البدايه ديال الفيديو. فوالا هي دابا عندنا في البدايه ديال الفيديو.
كنصغروها خلاص، راه وريتكم كيفاش ديروا تصغروها تقادوها يعني تجيبوها فاش ما بغيتو. بالنسبه للكتابه ديال السميه اللي كتبنا بها، ها هما الالوان عندنا ديالنا. اللي بغيتي اللون كحل مثلا نديرو حنا اللون كحل باش يبان ياك. هادو الالوان. مثلا الكادر كي بغيتي يكون الكادر ديال الكتابه كي بغيتيها تكون شمن اللون. مهم هادي باش كتقاد الكتابه، باش كتزيد تدفع الكتابه الا بغيتي شي حاجه. اجينا لواحد الحاجه مهمه، الانيماسيون، يعني الطريقه كيفاش بغيتي يخرج هاد الكتابه. هانت هما عندنا كاع الطرق كيفاش بغيتي تخرج الكتابه. مهم حنا نختاروا شي وحيده اللي مزيانه. هذه مثلا هذه هي اختارينا هذه، وهانتوما لاحظوا في الكتابه كي غادي تخرج لنا في الفيديو كنديروا اوكي. لاحظوا معايا دابا نعاودو نديروا اوكي باش توريجيستر عندنا. يلا ولاحظوا خوتي وخواتاتي الكتابه كي غادي تخرج. واحد الحاجه اللي نسيت، بالنسبه مثلا بغينا حنا هاد الكتابه هذه غادي تبان هي الاولى عادي يبان الفيديو. هذه كاينه، هذه الطريقه كاينه، وهانتوما شوفوا شي ها هي بانت لنا. بالنسبه بغينا حنايا تردو السهم لهنا، بغينا حنايا الكتابه تبان لينا مع الفيديو. تنجربوا الكتابه للقنت ديال البدايه ديال الفيديو، كنجيو للكتابه اللي كتبنا هذه بوحدها كنديروا لها سيبريمي. فوالا غنشوف دابا الفيديو في البدايه ديال الفيديو شنو غادي يخرج. شي ها هي السميه ديال لاشين ديالي خرجت هي الاولى صافي. فوالا دابا غادي نهضروا على هذه الترانزيسيون. يعني هاد الترانزيسيون يعني دوك بحال شي تويجيات اللي كتبدا بهم الفيديو، اللي كتنتقل من فيديو لفيديو. انا غنبركو على شي وحده من هادو، يعني حيت راه الفيلم راه كيعطيك بزاف ديال لي ترانزيسيون اللي بغيتي. مثلا نبركو حنا على هادي، على الاولى نديرو السهم نردوه دائما الاول الفيديو، كنشدوها كنبركو على هادي. ها هي الترانزيسيون اللي اختارينا. اسمعوا ليا، مثلا هاد الترانزيسيون بغيتي تكون مور الفيديو اللي غادي دير، قبل من الفيديو اللي غادي دير الثاني باش تدخل، ولا كديرها في الاول ماشي مشكل. كنهزو حنا الترانزيسيون اللي بغينا وتنبداو بها حنا الفيديو، وشوفوا كيفاش غيبدا الفيديو. شي الطريقه كيفاش بدا بها الفيديو. بالنسبه للترانزيسيون راه كاينين بزاف ديال الانواع يعني في المورا، ما كاينش مناش غادي تخافوا. راه ساهله في الخدمه في المورا، ساهله. ما كاينش فيها شي تعقيد ولا شي حاجه، راه سهله. راه نتمنى تعجبكم الطريقه. مهم نكملوا. المهم كاين في هاد الفيلمورا كاينه فلتر، يعني تختار الفلتر اللي بغيتي في الفيديو. نختاروا الفلتر ديالنا مثلا هادي. فوالا ها هو الفلتر اختاريناه، وشوفوا الاخوان كيفاش غيولي الفيديو ديالنا. شي الفيديو كيتفل تبدل. مثلا حنا بغينا هاد الفلتر هذا طولناه الفيديو كامل، فحنا غنشوفوا الفيديو كي غيولي. شوفوا معايا شي الفيديو كي كيتزاد، يعني راه كاين الفلتر بزاف ديال الانواع في الفلتر اللي بغيتيه.
كاينين بزاف ديال الانواع ديال لي فلتر اللي بغيتي تضيفهم على الفيديو ديالك. كنجيو لهادي سوبر سونيون كنبركو عليها. صافي مونتاجتي ساليتي قديتي الصوت قديتي يعني التكست ديالك درتي ترانزيسيون درتي الفلتر مهم قديتي الامور ديالك باش كتوريجيستري الفيديو ديالك كدير له اكسبورتي كيخرج لك شي ميساج بحال هكا كدير له اوكي كتختار شي عنوان مثلا ابدال السمية ديال البداية ديال السمية ديالي سمحولي نردوها بفرونسي فوالا هو غطيناه كنختارو يعني الفيديو خصو يكون عندنا في البيرو ديالنا فوالا هو في البيرو. بالنسبة للريكلاج غادي نجيو اسيدي نديرو الريكلاج ديالنا شحال بغينا حنا غنديرو هنايا 1920 في 1080 هادي شحال من الكاباسيتي نديرو حنايا غير هادي 1200 2000 نديرو غير هادي اخر هادي. مهم هادو صافي راهم قادين شحال تنديرو 1800 ها كنديرو اوكي كنديرو اكسبورتي. فوالا الفيديو ديالنا كيتشارج علينا شوية تقيل لكن ماشي مشكل خصك تصبر. بالنسبة لهاد الفيلمورا هادي كاينين بزاف ديال الاخوان اللي كتخرج لهم اللوغو ديالها وسط الفيديو ولا في الاخر ديال الفيديو. انا هادي عندي ما فيهاش اللوغو والحمد لله. فوالا ها هو تقاد لينا يعني صافي هو تاكسبورطا. غادي نقلبو فين كاين ها هو عندنا ها هو في البيرو. لا فامي خوتي خواتي الدراري الدريات كان معكم عبد الاله من قناه عبد الاله بن. نتمنى يعجبكم هاد الفيديو هذه ديال البارتي الثانيه ديال الفيلمورا. نتمنى يعجبكم الشرح ديالي وما تبخلوش عليا كما كنقول دائما ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم بلي كومونتير ديالكم وبلي زابوني ديالكم. مهم ان شاء الله بحول الله غادي نبدا ان شاء الله بحول الله افلام قصيره جداد مواضيع جداد معمرات الدولات ان شاء الله بحول الله. عاوتاني غادي نديرو سلسله ندير سلسله رمضانيه بحول الله اللي تكون هي كنتمنى تكون في المستوى وفي يعني طرق الاعجاب ديالكم ان شاء الله بحول الله. كاين واحد الجروب اللي جروب مزيان غادي نخدم معاه الافلام القصيره وان شاء الله غادي نديروا واحد السلسله رمضانيه اللي غادي كاع كلشي غادي تلقاوه
في القناه ديالي. يكون داكشي شي حاجه مزيانه وشي حاجه طوب. كان معكم عبد الاله من قناه عبد الاله بان.